السلام عليكم. في هذا الفيديو راح نستعرض معكم قصة اللعبة اللي تجاوزت كل التوقعات، بلاك ميث ووكونغ. هاي اللعبة ما كانت مجرد صخب إعلامي، على العكس تماما قدمت تجربة استثنائية فريدة من نوعها. طبعا راح يتم استبدال كلمة إله بالملوك، لأنه الإله الأوحد ربنا عز وجل. بديش أطول عليكم، بس عندي طلب بسيط، القناة فيها محتوى راح يعجبكم كثير، خذ لك لفة وشيك عليها، ولا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. حبايبي دعمكم من خلال اللايك راح يعكس تقديركم للمجهود. ويلا نبدأ. لعبة بلاك ميث ووكونغ مبنية على الرواية الصينية الشهيرة رحلة إلى الغرب، وبتركز على شخصية سان ووكونغ والمعروف باسم ملك القردة. القصة بتدور عن مغامرات ووكونغ وهو بيحاول انه يوصل للتنوير وهزيمة الأعداء والأشرار اللي بواجههم في طريقه. القصة بتحكي انه في بداية الزمن قبل ما يبدأ العالم كانت في قوة عظيمة موجودة في قلب الجبال، قوة ما إلها مثيل. هاي القوة تجسدت في حجر غامض على قمة جبل السماوات، ومن داخل هالحجر طلع مخلوق غريب واللي هو ملك القردة سان ووكونغ. انولد سون ووكونغ من حجر نادر وتكون من قوة السماء والأرض، ومع مرور السنوات اتعلم كيف يتحكم بالقوى الكونية، بداية من التحكم بالرياح لغاية ما وصل لمرحلة التحولات السحرية اللي بتخليه يتحول لأي مخلوق بده إياه. قوته الكبيرة كانت تخليه واحد من أقوى المخلوقات بالعالم، ومع هيك ما كانت الرحلة للسيطرة الكاملة على قدراته سهلة. المعروف عن سون ووكونغ إنه كان شخص مغرور، وكان غروره يتزايد جواته ويخليه يعتقد إنه ما حدا بيقدر يهزمه ولا يوقف في وجهه. في يوم من الأيام وقف ووكونغ على قمة أعلى الجبل اللي كان يحكمه، وكان يتطلع على الملوك اللي مسؤولين عنه بنظرة تحدي، وإنه كيف ممكن لمخلوقات زيهم تكون أعلى منه. بالإضافة إنهم كانوا ناويين يتخلصوا منه ومن شعبه. واتخذ قرار إنه يتحدى الملوك، وبدأ رحلته للسماء على ظهر سحابة طائرة عشان يتحداهم ويستولي على الحكم منهم. لكن غروره الكبير صار عدوه الأكبر. بعد عدة معارك شرسة مع الجيوش اللي تحت إمرة الملوك، نجحوا في إنهم يهزموه وحبسوه تحت جبل كبير بداخل قوقعة حجر كعقاب على عصيانه. تحت هذا الجبل الكبير قضى سون ووكونغ عدة قرون لوحده، وكان يعتصره الندم والغضب. ووكونغ كان فاقد الأمل إنه يطلع من هالسجن طول حياته، وما كان يتوقع إنه حياته راح تتغير لغاية ما ظهر راهب مقدس اسمه تانغ سانزانغ. هذا الراهب كان طالع في رحلة للغرب عشان يجمع النصوص المقدسة اللي راح تساعد في إنقاذ العالم من الفوضى والمآسي. لما وصل تانغ سانزانغ للجبل اللي كان محبوس فيه سون ووكونغ، حس بشيء غير عادي، وكان عنده شعور عميق انه في قوة عظيمة مخبية بهالمكان. وبعد عدة محاولات قدر انه يحرر ووكونغ من سجنه، اعتمادا على ايمانه انه كل مخلوق عنده القدرة على التغيير. بعد ما تحرر ووكونغ لقى نفسه قدام فرصة جديدة، وفي هالاثناء تانغ سانزانغ عرض عليه انه يكون مرافقه في رحلته، وحكى له انا بحاجة لحمايتك لانه المخاطر كثيرة بالطريق، واذا ساعدتني ممكن ترجع تبني نفسك وتستعيد مكانتك بين الملوك. قبل ما أكمل، أنا عارف إنك بتحكي الشرح لخلفية هالقصة مش طويل، ولكن فعليا أنا بعطيك زبدة الزبدة، وبحاول قدر المستطاع إني ألخص القصة الفعلية للعبة، لأنه بصراحة الرحلة بالقصة الأصلية طويل كثير وراح تفوتنا بمتاهات إحنا بغنى عنها. وعشان هيك خليكم مركزين في شرح الفصول، لأنه راح نتعمق أكثر شوي. من هون بتبلش أول مغامرة، واللي من خلالها راح يلتقي ووكونغ بشخصيات معروفة من الرواية. من زمان بعيد كان جنتشي مجرد طفل بتعلم يكون راهب في معبد قوانين، وخلال هاي الفترة تعرف على الدب الأسود ياوغواي، واللي كان مهتم بالبوذية. وهذا الدب كان يدعم جنتشي بالفلوس والسحر، الأمر اللي ساعده إنه يعيش لأكثر من 200 سنة. بعد هيك ارتقى جنتشي في الرتب وصار رئيس المعبد. خلال هاي السنوات كان جنتشي يحظى بالاحترام، وكان محافظ على علاقة جيدة مع الدب الأسود وعصابته اللي عايشين قريب على جبل الرياح السوداء. وفي يوم من الأيام زار سون ووكونغ وتانغ سانزانغ المعبد، ولما جنتشي رحب فيهم شاف مع سانزانغ ثوب بخص الرهبان وفقد عقله، لأنه كان أجمل وأفضل من كل مجموعاته بشكل كبير. الآن جنتشي حط في باله هذا الثوب وبده إياه، وطلب من الشياطين المساعدين له اللي هم غوانشي وجوانغمو إنهم يساعدوه بأفكار عشان يقدر ياخذه. المساعدين اقترحوا عليه إنه يستعير الثوب من سانزانغ عشان يشوفوا يتفحصوا عن قرب وبعدين يرجع له إياه. وبالفعل المقترح كان في مكانه، لأنه سانزانغ وافق وأعطاه الثوب، وبالمقابل جنتشي منح سانزانغ غرفة بداخل المعبد عشان يستريح فيها. ولما صارت الدنيا ليل، مساعدين جنتشي حرقوا الغرفة اللي نام فيها سانزانغ، وتظاهروا إنه كان حادث. ولكن ووكونغ كان صاحيلهم وخلى الحريق يشتعل في المعبد كامل، وأنقذ سانزانغ وهربوا من المكان. وبسبب هاي الكارثة جنتشي شعر بالندم لأنه خسر كل شيء، الأمر اللي خلاه ينتحر وينهي حياته. خلال هاي الفترة أجى الدب الأسود على المعبد عشان يلحق ينقذ أصدقائه، ولكنه فشل، ولكونه بحب الراهب جنتشي
جينتشي حاول انه يحييه من خلال سحره، ولكن محاولته باءت بالفشل لانه حول روحه لشيطان اعمى وراس كبير. على اي حال ووكونغ بكمل رحلته وبعثر على جوانشي وجوانغما واللي تسببوا في الحريق في المعبد، وبواجههم وبهزمهم وباخذ قواهم. وبعد هيك بيلتقي مع روح جينتشي اللي كان اعمى، ولكنه تعرف على ووكونغ من خلال ريحته، وكان يحط اللوم عليه بانه هو السبب اللي صار. بعد معركة شرسة مع جينتشي بتمكن من هزيمته، وبعد هيك بتوجه للزعيم اللي بعده وهو ملك السحاب الاسود، واللي بكون هو الدب الاسود ولكن بهيئته البشرية. بعد هزيمته الاولى بهرب للجبل، ولما يلحقوا لهناك بشوفه بهيئة الدب الاسود. وبعد معركة طاحنة بتمكن ووكونغ من هزيمته، وهيك بكون جمع اول جزء من ووكونغ وهي الاعين الثاقبة. ولهون بنتهي الفصل الاول. زمان كان في دولة اسمها مملكة الرمال المتدفقة، وكان يطلق عليها دولة غروب الشمس. الناس كانوا يعتقدوا انه الشمس بتغرب في بحر الرمال، وهذا الشيء سبب مشاكل كبيرة خصوصا للأطفال اللي كانوا يموتوا من الأصوات الغريبة اللي بيسمعوها في كل غروب. وعلى الرغم من هيك المملكة كانت مزدهرة بسبب مناجم الذهب اللي فيها، وصارت تعرف بدولة الذهب. بوذا شاف معاناتهم وأهداهم طبلة غروب الشمس. لما كانوا يضربوا الطبلة الأصوات الحادة كانت تختفي، وبسبب هذا الشيء الشعب صار أكثر إخلاص للبوذية، وبنوا لهم معابد ومنحوتات كثيرة بترمز إلهم. وصارت المملكة تعرف بدولة بوذية ذهبية. لكن مع تزايد نفوذ البوذية الملك قرر يحظرها وهدم كل المعابد وغير اسم المملكة لمملكة سهلي. بعد فترة ظهر وحش حشرة عملاق اسمه فوبان، كل ما كانوا يضربوا الطبلة كان يطلع ويعمل دمار. الناس اعتقدوا انه هذا انتقام من بوذا بسبب حظر البوذية. الملك حاول يحارب الوحش لكن ما قدر، لغاية ما جاء حكيم الرياح الصفراء وساعد في هزيمته. بعد هيك صار حكيم الرياح الصفراء مستشار للملك، واقنعه انه يحترم يا وقواي القوارض، الامر اللي جذب كثير من القوارض عشان يعيشوا مع البشر. لكن الامير الاول عارض هالسياسة وتم سجنه. وبعد مدة تحول سكان المملكة بالاضافة لملكهم لمخلوقات بتشبه الفئران، وبسبب هالتغييرات المملكة انهارت وتشتت سكانها. ولكن حكيم الرياح الصفراء وفريقه عاشوا في جبال الرياح الصفراء بالاضافة للنمور والحجارة اللي بدورهم حاولوا يحافظوا على السلام في المنطقة. بعد فترة عرف الحكيم برحلة ووكونغ وسانزانغ، وأمر الأب النمر أنه يخطف تانغ سانزانغ، ولكن تم قتله من قبل ووكونغ. بعد سلسلة أحداث طويلة ومواجهة الأعداء في هاي المنطقة بتمكن ووكونغ من هزيمتهم لغاية ما يوصل للملك حكيم الرياح الأصفر. وبعد مواجهة شرسة تمكن من قتله وتم مكافأته بالجزء الثاني من روح ووكونغ وهي الآذان الغاضبة. وهيك بكون انتهى الفصل الثاني. خلينا نلخص هذا الفصل من أحداث الفيلم الكرتوني اللي بنعرض في اللعبة، واللي كان يحكي عن شخصيتين وهم جين تشانزي ويالو برو. جين تشانزي كان مؤمن إنه كل الكائنات متساوية، بس كان يظل يتساءل إنه كيف الكل متساوي وهم بيستمتعوا بالقرابين، واللي بيقدموا هالقرابين قاعدين بيعانوا. وين المساواة بهالموضوع؟ من جهة ثانية يالو برو كان رأيه مختلف، حكاله انه المساواة مش موجودة وانه هم بطبيعتهم هيك، وعلى اساس هيك الدنيا ماشية. وقرر انه يعمل تجربة بالعالم البشري عشان يثبت وجهة نظره، وتوجه على قرية كل سكانها بسيطين ووضعهم سيء. وكان بده يثبت انه الطبيعة البشرية شريرة وفوضوية وما بتتصلح نهائيا، ولازم يتم التحكم في الناس ويكونوا بمرتبة ادنى. وعشان هيك حول نفسه لكائن غريب، بس يجرح نفسه بنزل منه ذهب، ودمه بصلح للاستخدام عشان يعالج الناس ويرجع لهم صحتهم. وبالفعل الناس في قرية الصيد كانوا طيبين وبسطاء، لأنه وقت توزيع الكنوز عليهم تصرفوا بشكل مرتب، بالإضافة لأنهم عملوا له معبد خاص فيه، وظلهم يجتمعوا في هذا المكان وهو يحللهم مشاكلهم ويساعدهم في أمور كثيرة. بعد مدة من سيطرته على عقولهم وهم قاعدين، بشكل مفاجئ قام واحد من القرويين وهجم عليه بسكينته وطعنه عدة طعنات في جسمه عشان ياخذ حصته من الكنز. ولما بقية الناس اللي قاعدين شافوا المنظر مباشرة شاركوا زميلهم، وكل واحد صار ينهش وياخذ في حصته لغاية ما صفى هوانغ بدون جسم وصار عبارة عن هيكل عظمي. طيب مين هو جينشانزي وكيف بيرتبط بهذا المخلوق؟ يقال انه جينشانزي هو التجسيد السابق لتانغ سانزانغ المعروف كراهب تانغ. في القصة الأصلية من رحلة إلى الغرب كان تلميذ بوذا تاتا جاتا، لكن بعد ما ارتكب أفعال سيئة انخفضت رتبته للعالم البشري كعقوبة له. وبعد 9 تجسيدات رجع أخيرا لشخصية تانغ سانزانغ. وبالنسبة للمخلوق الغريب تم الكشف عنه لما تصير مواجهة مع الزعيم الأخير يالو برو. جينشانزي هو تلميذ تاتا جاتا، وبالمقابل يالو برو هو تلميذ مي
ميتريا، واللي بجسد شخصية الطفل البوذا المستقبلي. وهذا الكلام بيفسر جملة يلو برو لما حكاله اركع أمام بوذا المستقبل. وخلال تكملته للرحلة ووكونغ بواجه التنين كان جان لونغ، وبعد ما يتمكن من هزيمته على هيئة تنين بهرب من المكان. وبعد استكماله للرحلة بيرجع يتواجه مع كان جان لونغ، ولكن المرة هاي بهيئتها الحقيقية على شكل فتاة. وبعد ما يهزمها بخبط التنين في طبق بيشبه الطبق الفضائي، ولما يوقع بيطلع منه شخصية جديدة اسمه زوباجي أو تشوباجي، واللي تبين بأنه صديق قديم لووكونغ. وبعدها بيكملوا رحلتهم وبواجهوا الزعيم النهائي اللي حكيت عنه يا البرو. وبعد هزيمته بتمكن من انه ياخذ الجزء الثالث من روح ووكونغ، وهو الأنف المتغطرسة. وهيك بكون الفصل الثالث انتهى. في رحلة الغرب الأصلية مر الراهب تانغ وتلاميذه من تلال بانسي، وهناك توجه سانزانغ بهدف الدراسة بمفرده، والتقى ب7 أرواح عنكبوتية. هاي الأرواح أخذت سانزانغ لمنزلهم عند أخوهم الكبير سيد العناكب، وعرض عليه وجبة مصنوعة من لحم بشري، ولكن سانزانغ رفض وحكى لهم إنه ما بيقدر ياكل اللحوم، ونهض عشان يغادر. ولكن أرواح العنكبوت شعرت بالإهانة وحبسوه. وبعدين توجهوا على نبع تشوغواي عشان يغسلوا أنفسهم، وكانوا ناويين يرجعوا ياكلوا سانزانغ، ولكن صن ووكونغ قرر سرقة جميع ملابسهم كوسيلة لتأخيرهم عشان يروح ينقذ الراهب تانغ. في المقابل تشوباجي سمع انه سيدات ارواح العنكبوت قاعدات بيستحمن في البحيرة، وتحول لسمكة وتسلل للمسبح عشان يقتل ارواح العنكبوت، ولكنه ما قدر يقتلهم كلهم لانه الباقي تمكنوا من الهرب لعند اخوهم الكبير سيد العناكب ذو المائة عين. على اي حال بكمل ووكونغ وباجي رحلتهم في طريقهم، بيصادفوا الاخت الثانية من ارواح العناكب، وبعد معركة شرسة بتمكن ووكونغ من التغلب عليها، ولكنها بترمي ابرة مسحورة على باجي وبتسيطر عليه وبتهرب من المكان، وباجي بتتبعها. بعد بحث ووكونغ على باجي عثر عليه، ولكن باجي كونه مسيطر عليه بتصير مواجهة بينهم، ولكن ووكونغ قدر يهزمه ويخلصوا من السحر اللي مسيطر عليه. وخلال هاي الأثناء بتنزل شباك العنكبوت من أعلى الجبل وبتأسر باجي مرة ثانية. بيرجع ووكونغ يبحث عنه، والمرة هاي بوصل لعند العنكبوت البنفسجي، واللي تبين فيما بعد بأنها كانت حبيبة باجي في السابق. قبل ما نكمل خلينا نحكي عن باجي شوي. طبعا باجي اسمه الأصلي وونينغ، وكان وونينغ مشير سماوي مسؤول عن 80,000 بحار، وفي أحد المرات كان مخمور وحاول إغواء ملكة القمر تشانغ إي، لكن بعد ما بلغت الإمبراطور اليشم تم نفيه وحوله لنصف خنزير ونصف إنسان. والخادمة اللي كان يحبها نزلت على عالم البشر عشان تدور عليه، وتمكنوا من التعرف على بعض. وبعدين الإمبراطورية قررت إنها ترسل باجي عشان يرافق الراهب تانغ، وبعد مدة ماتت حبيبته، ولهذا السبب باجي ما قدر يواجه حبيبته بعد وفاتها. وخلال هاي الفترة باجي ووكونغ صاروا أخوة مقربين، وباجي دايما بدافع عن ووكونغ. بتكملتنا لفحوى القصة بعد اللقاء مع العنكبوت البنفسجي، واللي كانت بدها تنتقم من باجي عشان قتل أخوتها، ووكونغ تصدى إلها ودار بينهم قتال، وتمكن ووكونغ من هزيمتها وهربت من المكان وحرر باجي. كملوا رحلتهم، وفي الأخير توجه لعند زعيمهم سيد العناكب. هناك كانت أرواح العنكبوت جالسين عنده وبتوسلوا إله إنه يساعدهم. بالفعل بتصير معركة بين ووكونغ وسيد العناكب وأرواح العناكب، وفي الأخير بتمكن من هزيمتهم وباخذ الجزء الرابع من روح ووكونغ وهو لسان الحسد. وبهيك بكون الفصل الرابع انتهى مع حزن باجي على موت حبيبته السابقة. في قصة رحلة إلى الغرب كان في مواجهة بين ووكونغ ومجموعة الصبي الأحمر اللي حاول إنه ياكل ووكونغ، ولكن لحظتها تدخل الملك الثور بوديستافا جوانين وقاتل جانب ووكونغ، الأمر اللي أجبر الصبي الأحمر إنه يستسلم. خلينا نعرف مين الصبي الأحمر وابن مين بكون. الملك الثور كان يعيش في الجبل الناري، وهناك تزوج أميرة الثعالب وخلفوا فتاة اسمها بينج بينج، وبعد فترة تجوز فتاة اسمها راكشاسي وخلفوا ولد اسمه الصبي الأحمر، وكان شكله بيشبه الشيطان بسبب إنها أمه قبل ما تخلفه شربت من بحر مياه ملوثة بالسحر. بعد ما عرفنا خلفية الشخصيات خلينا نكمل القصة. خلال رحلة ووكونغ ومروره من الجبل عرف إنه في فتاة اسمها راكشاسي بتمتلك مروحة خارقة عشان تطفي النار، ولما راح عليها وطلب منها المروحة رفضت تعطيه إياها، ووقتها تدخل الملك الثور عشان يمنعهم، وزعل بزيادة لما عرف انه ووكونغ قتل زوجته الاولى اميرة الثعالب. وقتها ما كان في خيار الا انهم يخوضوا معركة شرسة، وفي الاخير تمكن ووكونغ من هزيمته. واخر شيء طلب الملك الثور من راكشاسي انها تسلم المروحة لووكونغ عشان يتمكنوا من مواصلة رحلتهم. بعد الاحداث هاي بيستخدموا المروحة وبكملوا طريقهم في الجبل، وهناك بيقابلوا بينج بينج بنت اميرة الثعالب وبتتعرف عليهم، وبعد محادثة طويلة بينهم بيعرفوا انهم لازم يدوروا على حارس ابواب الجبل. وبالفعل
بعثروا عليه، وبعد قتال عنيف بتمكنوا من هزيمته، وبعدها تستخدم بينج بينج المروحة وبتطفي النار، وتوجهوا لعند روح الملك الثور وبيسألوه عن الجزء الخامس من روح ووكونغ. وكانت المفاجأة هناك انه بينج بينج كانت هو نفسه الصبي الأحمر، وكان متنكر بشخصيتها وتحول لشكله الأصلي، وكان بده ياخذ روح ووكونغ من الملك الثور عشان يزيد قوته، ولكن الملك الثور كان مخبيها وعارف انه صديقه القديم ووكونغ راح يرجع ياخذها. بالفعل دارت معركة شرسة بين الصبي الأحمر ووكونغ، وقدر انه يهزمه. وبعد ما طلع الملك الثور الروح عشان يعطيها لوكونغ، الصبي الأحمر كان عايش وقدر انه يمسكها بسرعة، وتحول لشيطان أكبر وأقوى من اللي واجهه ووكونغ المرة الأولى. واضطر ووكونغ انه ينزل في معركة ثانية، وبعد تعب شديد قدر انه يهزمه، واخذ الروح الخامسة وهي الجسد الحزين. وانتهى الفصل بهاي الأحداث. هذا الفصل بيحكي عن عودة الشخص المقدر مع الآثار الخمسة من روح ووكونغ، ولكن الملوك مش مبسوطين أبدا من محاولة الشخص المقدر إنه يحيي ووكونغ الأصلي، لأنهم تعبوا كثير عشان يهزموه ويحبسوه، وعشان هيك أرسلوا أعداد كبيرة من الحراس السماويين عشان يوقفوا في طريق الشخص المقدر، ولكنه بتمكن منهم. وفي الطريق ظهر المفتش الأعلى واللي هو أقوى منفذ للإمبراطور، وبعد مواجهة قوية وصعبة اتمكن من هزيمته. بعد هذا اللقاء كان بتوجب على الشخص المقدر إنه يحصل على الدرع والسلاح الأسطوري لصن ووكونغ، وهالمهمة كانت تحتاج انه يستخدم سحابة ووكونغ عشان يتنقل فيها بين الجبال ويواجه زعماء فريدين من نوعهم. كان كل واحد منهم بجسد جزء مختلف من درع وسلاح ووكونغ، بالإضافة بأنه أشكالهم بتعكس جوانب مختلفة من شخصيته. كان أكثر المواقع المثيرة في هذا الفصل هو كهف الستار المائي، لأنه كان يا مكان في قديم الزمان كانت قبيلة القرود مكتشفة مجرى مياه وكانوا يشربوا منه، ولكنه مش معروف من وين أساسه، وعشان هيك عقدوا اتفاق فيما بينهم انه اي واحد فيهم بيقدر يكتشف من وين مجرى المياه راح يكون جدير بلقب الملك. ووكونغ قرر انه يستكشف المكان، وخلال بحثه عثر على كهف رائع ومليان بكل شيء بيحتاجه القرد عشان يقدر يعيش، بالاضافه بانه مجرى المياه كانت نابعه من هذا الكهف. وبعد هذا الاكتشاف العظيم قررت قبيله القرود انهم يعيشوا في هالكهف مع ووكونغ، وتم تنصيبه كملك عليهم، بالاضافه انهم عملوا له عرشه هناك. التاريخ الغني اللي حوالين هالكهف مهم كثير، لانه فوق الجبل في حجر شكله غريب وبيمثل لحظه محوريه في رحلتنا. من خلال لمس الحجر راح يستقبل الشخص المقدر ثقل هالإرث ويتذكر كل شيء مر فيه. بعد ما عرفنا هالخلفية الجميلة خلينا نكمل القصة. بعد ما جمع ووكونغ جميع القطع الأثرية صار لازم يتوجه على الصخرة عشان يدخل فيها ويواجه صن ووكونغ الأصلي. ولما يدخل بيلاقي هناك أكبر معمر في قبيلة القرود، وصار يشرح لهم إنه ووكونغ ما راح يرجع بالمعنى التقليدي، بالإضافة إنه مش ميت، والمفروض إنه الشخص المقدر يكون خليفته، بالإضافة إنه راح يعتمد اسمه وإرثه، وعشان يقدر يتجسد في صن ووكونغ بالكامل لازم يهزم قوقعته المكسورة اللي فقدت حواسها ويجمعها كلها في واحد. تحقيق هذا الشيء مهم جدا عشان يوصل لنهاية جيدة، وفي حال فشله راح يحقق النهاية السيئة بأنه القرد الأكبر يحط الطوق على راس ووكونغ، وهذا الطوق بحجم من حرية ووكونغ الكاملة. وعشان يقدر يحقق النهاية الجيدة لازم يفتح جميع المناطق والزعماء السريين، وآخرهم الزعيم إيرلانغ شين والملوك السماويين الأربعة. هالمعركة بتعكس رغبة ووكونغ أنه يهرب من قيود بوذا ويتمتع بالحياة الفانية البسيطة، بالإضافة بأنه لازم يأخذ عقل ووكونغ من إيرلانغ. وفعلا بعد معركة حامية الوطيس تمكن الشخص المقدر من هزيمة إيرلانغ والملوك الأربعة. ولما أجى بده يخلص على إيرلانغ بشكل نهائي انبعث من عينه الثالثة ضباب أسود وكشف عن ذكريات ووكونغ. وبعد جمع هذا الأثر الأخير راح يصير تجسيد جديد لووكونغ. بعد هيك بتوجه ووكونغ للزعيم النهائي، وبعد مواجهته وهزيمته القرد الأكبر بيقترب منه، ولكن المرة هاي ما بحط الطوق على راسه، الأمر اللي بيشير إنه ووكونغ انولد من جديد بعد ما دمجنا جميع حواسه ومهاراته وجوهره في جسد الشخص المقدر، والآن بكون تحرر من غضب الملوك. وفعليا هاي النهاية المناسبة للملك القرد الأزعر. حبايبي وصلنا لنهاية المقطع، اكتبوا لنا بالتعليقات ايش رأيكم بشرح القصة، وسامحوني إذا كان في أي نقص، ولكن هذا كل اللي قدرت أستخلصه من القصة لكونها مبنية على أساطير وخرافات. ولا تنسوا إنها صينية الأصل، يعني حتى الترجمة الإنجليزية إلها صعبة. إذا عجبك المقطع لا تنسى اللايك والاشتراك وفعل جرس التنبيهات عشان توصلك آخر الفيديوهات عن الألعاب اللي بتحبها. شكرا لمتابعتكم، ونلتقي في فيديو جديد إن شاء الله.